بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده على قناه خفايا طب البديل وتفسير الاحلام. باذن الله تعالى اليوم سوف نرى العلاج الاكيد باذن الله تعالى والنهائي والمجرب لعلاج اللي هي الفيروسات الكبديه او ما يعرف بالتهاب الكبد الوبائي، سواء كان الاي او البي او السي باذن الله تعالى. طبعا هو يجدر في 6 فيروسات تصيب الكبد يعني وتسبب الالتهاب الكبد الوبائي، لكن فقط في الوطن العربي اللي منتشر والمعروف اللي هو الاي والبي والسي، وخصوصا البي والسي. بالنسبه لالتهاب الكبد الوبائي، الناس اللي مش عارفه ان هذا المرض ما هو الا عباره عن فيروس يصيب جسم الإنسان وبيستقر في الكبد. هناك طبعا الفيروسات مثلها مثل اللي هي مختلفة. مثلا فيروس الزكام بيحب انه هو يقوم بالاستقرار في الرقبة. جرثومة المعدة اللي هي الاتش بايلوري تحب انها يعني كل فيروس لديه مكان يستقر فيه. بالنسبة للفيروسات الاي او البي او السي فهي مباشرة بتستقر في الكبد لان هي المكان المحبب لها. بالنسبة للطرق الآن سوف نتكلم حول أعراض اللي هي التهاب الكبد الوبائي، سواء كان الاي أو البي أو السي تقريبا هي نفسها. أولا ما بتظهرش عادة الأعراض هذه، حب تستمر حتى لعقود، مثلا 10-15 سنة بيكون موجود لديك الفيروس سواء كان البي أو السي بدون أنك أنت تنتبه. المهم الأعراض الخاصة به اللي هو أكثر يعني الأشياء اللي ممكن بتلاحظها اللي هي شحوب الجلد واصفرار العينين خصوصا من الزوايا، وعندما تقوم أيضا بفتح العين تجد مثل القوس الموجود من هنا والقوس الموجود هنا، البول الأصفر الداكن جدا اللي يكاد يتحول إلى اللون البني اللي هو مثل لون الشاي تقريبا، يعني مثل لون الشاي. أيضا بالنسبة للبراز بتجد أن البراز بيتحول غالبا إلى اللون الرمادي أو بيميل حتى إلى اللون الأبيض، يعني مش باللون الطبيعي نهائيا، لون مختلف بشكل نهائي. أيضا العياء الشديد والنوم، بتجد أن مريض التهاب الكبد الوبائي دائما وأبدا يميل إلى كثرة النوم والنعاس، اللي هو أيضا فقدان الطاقة أو فقدان يعني الطاقة، فقدان ما عندش أي يعني قوة. أيضا بالنسبة لطرق الكشف عن هذه الفيروسات عن طريق مصل، بيسحبوا منك مصل دم يقوم بقياس اللي هو الأجسام المضادة في الدم الخاص بك اللي بتدل على وجود الفيروس هذا من عدمه. بالنسبة لطرق العدوى الخاصة بالفيروس سواء كان بي أو سي، راه بينتقل أولا بالدم، يعني عندما ينقل إليك دم، أو بينتقل أيضا من الأم إلى الطفل. أيضا بينتقل مثلا عن طريق اللي هي شفرات الحلاقة مثلا في الحلاق، والحلاقين مش عارفين إن الفيروس هذا ممكن بينتشر ويظنوا إنه فقط بوضع ذلك الموس في الكحول أو في السبيرتو فهو يقوم بتعقيم الفيروس، خصوصا السي. لا، السي هذا لا يمكن إن أنت تقوم بتعقيمه إلا تحت درجة حرارة عالية جدا تصل حتى إلى غاية 200 أو 300 درجة، يعني درجة حرارة عالية جدا فقط يمكن أنك أنت تقضي عليه. لذلك يجب الاحتفاظ دائما وأبدا، خصوصا عندما تذهب للحلاق، اللي هو بالأدوات الشخصية بالكامل، الأمشاط، الأمواس جميعها بتشيلها ترفعها الحلاق بيستخدمها لك انت فقط، وبعد ذلك بتاتي بترجعها يعني في كل مره تذهب فيها الحلاق، لان راه مستحيل انه هو يقوم بالقضاء على فيروس سي. مثلا اذا كان شخص مصاب وما بيعرفش حتى نفسه انه هو مصاب وقام بالحلاقه قبلك، وبعد ذلك اتيت انت وحلقوا لك نفس حتى ولو غيرت الموس او وضعه في كحول، فراح ينتقل لك هذا الفيروس بشكل مباشر. تمام. بالنسبه للالتهاب الكبد الوبائي السي او البي يوجد فيه نوعين، الاثنين تقريبا هم مشابهين جدا، اللي هو فيه الإصابة الحادة وفيه الإصابة المزمنة. بالنسبة للإصابة الحادة اللي هي بتضل تحت 6 أشهر والجسم من تلقاء نفسه يقوم بالتعامل معها وبيشفى المريض من تلقاء نفسه، أو الإصابة المزمنة اللي هي بتضل مدى الحياة. المضاعفات الخاصة بالفيروس سي أو بي ممكن أنه هو يصيبك إما مثلا بعد 20 سنة أو بعد 15 سنة، المهم بعد فترة طويلة جدا، يصيبك إما بتليف وتشمع في الكبد اللي هو تليف، بعد ذلك بيصير فيه تشمع، وبعد ذلك ممكن يصير فيه فشل للكبد أنه هو يتوقف بشكل نهائي عن أداء مهامه، وبعد ذلك بتظهر الاستسقاء اللي هي التركز السوائل في البطن وفي القدمين. أيضا ممكن يصيبك بسرطان الكبد زي ما تكلمت. العلاجات اللي ممكن الجميع بيلجأ إليها حاليا بيعتبر العلاج ناجح إلى حد ما في فيروس سي.
أفضل الدول العربية اللي ممكن نتكلموا عليها في مسألة العلاج اللي هي مصر. مصر بتعتبر متقدمة للغاية، وبتعتبر حتى في تناظر يعني مع الولايات المتحدة مثلا الأمريكية في علاج هذا المرض، وأيضا في بريطانيا. لماذا؟ لأن أكبر نسبة مصابين بفيروس سي وبي في العالم هي موجودة في مصر. لماذا منتشر؟ لأن فيه سبب واحد. للأسف هناك بعض الناس اللي هي بتقوم بالزراعة أو شيء من هذا القبيل يقوموا بسقاية اللي هي المحاصيل الزراعية بالمياه اللي تكون مياه المجاري يعني ملوثة. فبالتالي بتجد ان في مصر منتشر هذا الامر، كما ان اصلا اللي هي انابيب المجاري للاسف بتصب في النيل. فبالتالي هناك بعض الناس اللي بتشرب يعني المياه الغير ملوثه، وهو يكون السبب الرئيسي اللي هو عليك ايضا فحص اللي هي البلهارسيا، لانها على علاقه مباشره بفيروس سي، وبتعتبر السبب الاول لفيروس سي في مصر اللي هي البلهارسيا. فعندما تقوم انت بعلاج فيروس سي يجب انك انت تشوف البلهارسيا، يجب انك انت تعالجها. تمام. الآن بالنسبة لفيروس سي أو بي، عادة في بعض الأحيان بيكون خامل يعني بيكون موجود لكن ما بيتكاثرش، وفي أحيان أخرى بيكون اللي هو نشط. كيف ممكن أنك أنت تعرفه؟ عن طريق أيضا تحليل يسمى بالبي سي آر. ما هو البي سي آر؟ هو عبارة عن عدد اللي هو الفيروس هذا، هل هو بيزيد أما بيزيدش، ممكن تقوم به كل 45 يوم أو كل شهرين. المهم بالنسبة لي لن أطيل عليكم كثيرا جدا في الموضوع. نحن كل ما يهمنا الآن هو العلاج سواء كان للA أو للB أو للC. أول شيء بتأتي هذا في جميع الحالات هذه، بتذهب طبعا بتاخذ الدواء اللي تكلمت عليه اللي هو سواء كان الدواء الثلاثي الناجح جدا اللي هو السوفالدي الموجود في مصر، او ممكن انك انت بتاخذ اي دواء ثاني. يعني المهم بتذهب بتداوم مع الدكتور الخاص بك. بعد ذلك يعني بتاخذ الدواء الكيميائي عادي جدا مع الدكتور. بعد ذلك سوف اعطيك الوصفة الناجحة اللي باذن الله تعالى راح تظهر لك نتيجة التحليل بعد ذلك اللي هي سلبي او نيجاتيف. الطريقة اللي راح نعملها اليوم أو الوصفة اللي راح نعملها اليوم راح بتعتبر وصفات صعبة شوية. لذلك أول شيء بتأتي بورقة وقلم أو بتعاود الفيديو بترجع له في وقت لاحق. تحتاج أيضا انتبه جيدا قبل أني أنا أشرع في العلاج، أريد أني أنا أعطيك يعني بعض النصائح أو بعض التلميحات. بالنسبة لمريض السكر، مريض الA والمريض فيروس B أو C، يجب أنك أنت لما تضرب إبرة السكر يجب أنك أنت تقوم برميها. ما تعودش مثلا بكرة أو في الليل تعاود يعني أنك أنت تحقن بها الأنسولين. لماذا؟ لكي ما تعودش أنك أنت تعدي نفسك من جديد. أيضا يجب أنك أنت على سبيل المثال العلاج ما توقفاش بشكل نهائي. يعني لما الدكتور يقول لك يوميا بتاخذ مثلا هذا الدواء اللي اصبحت الان عباره عن كبسولات يعني بياخذ بشكل عن طريق الفم، لما يقول لك ما توقفش بشكل نهائي يعني ما توقفش بشكل نهائي العلاج من تلقاء نفسك ولو حتى يوم واحد. لو وقفت يوم واحد راح تصير انتكاسه. بعد ذلك سوف أعطيك العلاج الموجود لدي. بالنسبة فيروس بي الآن سوف أقسم العلاج. بالنسبة لفيروس بي تأتي بالتالي، بتأتي بنصف كيلو من العسل مع 100 جرام من الراوند. بتأخذ 3 ملاعق كبار تاع أكل يوميا. هذا بالنسبة لفيروس بي. أيضا بتأتي بنصف ثاني كيلو من العسل تضع فيه اللي هو 3 ملاعق من الحبة السوداء، وبتأخذ منها أيضا من غير 3 ملاعق الخاصة بالعسل والروند اللي هو نصف كيلو في 100 جرام. أيضا بتأخذ من خليط اللي هو العسل وحبة البركة اللي هي 3 ملاعق. بتاخذ منهم ملعقة واحدة. طبعا إما بتاخذها على الريق بتاخذها قبل النوم عادي جدا. بعد ذلك دائما وابدا هذه راح نعملها سواء كان في البي او في السي. بتاتي بالعسل اللي فيه حبه البركه وتقوم بوضع اصبعتك هكذا من الخليط هذا وبتدهن به يوميا قبل النوم سره البطن الخاصه بك. هذا بالنسبه لفيروس بي. فيروس بي انتبه جيدا، فيروس بي في البدايه الشهر الاول او العداد الاول اللي هو الخاص بالبي سي ار، هذه راح تصير الحركه في البي والسي. انك انت مثلا قمت بقياس هذا الشهر وجدت مثلا 200,000 أو 300,000 أو حتى مليون أو أكثر أقل. الشهر الجاي لما نبدأ في العلاج راح تجد أنت أن
PCR في العد القادم تجد أنه هو ارتفع. لماذا ارتفع؟ لأن هذه المواد بتطرد الفيروس الكامن في الكبد. انتبه جيدا، يعني ما تجيش أنت إذا وجدت مثلا الآن حللت لقيت 100,000 أو 200,000 وجيت بعد شهرين حللت وجدت اللي هو 400,000 بتقول لا إن العلاج فاشل. لا، لأن الفيروسات المختبئة في الكبد هي اللي راح نقوموا بطردها من الكبد وبتصير تدور في الدم، بعد ذلك يسهل القضاء عليها عن طريق هذه الوصفة. بالنسبة لفيروس سي اللي بيعتبر أصعب من فيروس بي، الطريقة اللي راح أعطاها ليك انتبه لها جيدا جيدا، والأشياء لو أنا ذكرت أشياء أنت أول مرة بتسمع بها تكتبها وتذهب العطار راح يعطيها ليك. أول شيء بتأتي ب كيلو ونصف من العسل. الكيلو ونصف هذا بتضع كل نصف كيلو على حدة، زي ما كلمتك في المرة الأولى. بتأتي بنصف كيلو من العسل تضع فيه 100 جرام من الروند. تأتي بنصف عسل آخر بتضع فيه اللي هو انتبه جيدا يجب أنه يكون عسل سدر أصلي أو عسل الشوك أو عسل الطلح. تأتي بنصف كيلو عسل تاني بتضع فيه 3 ملاعق كبيرة تاع أكل من الحبة السوداء. أهم شيء اللي هو النصف كيلو الأخير لفيروس سي. تأتي بنصف كيلو من العسل بتضع فيه 150 جرام من القشور مطحون قشور الرمان. قشور الرمان يجب انك انت تاخذها كقشر وبتجففها او بتذهب العطار تباع عنده، ويجب انك انت تقوم بدقها انت بنفسك، يعني الدقه حتى تصبح يعني تصبح مثل الطحين. بعد ذلك تقوم بوضع ال 150 جرام داخل هذا العسل. في الصباح انت بتقسمهم، في الصباح بتاخذ العسل وقشر الرمان على الريق، ما بتاخذش بعدهم اي شيء الا لو حبيت زيت زيتون لمده مثلا ساعه ونصف او ساعتين. بعد ذلك مع الغداء بتاخذ اللي هو العسل وحبه البركه اللي هو ملعقه كبيره. مع العشاء بتاخذ اللي هو العسل والروند، لكن ملعقه انتبه جيدا صغيره تاع قهوه. بعد ذلك خلال هذه الفتره انتبه جيدا، إذا كنت تاخذ في العلاج الكيميائي الخاص بالدكتور ما تاخذش اللي هو التوم، لأن التوم يقوم بتطبيط العلاج أو بيقلل العلاج الكيميائي، مع أنه قادر بشكل كبير جدا أنه هو يقوم بعلاج اللي هو فيروس بي أو فيروس سي. المهم خلال هذه الفترة إذا ما كنتش تاخذ في علاج كيميائي فيمكنك الاستعانة بفص أو 2 من التوم تقوم بهرسهم وأكلهم، اللي هو طبعا دائما وأبدا نتكلم على التوم البلدي اللي لونه أحمر، ما نتكلمش على التوم الصيني اللي هو أبيض وبيأتي فوق بعض. تمام. بعد ذلك فيه أشياء أخرى يجب أن نحن نعملها اللي هي مشاريب مهمة جدا جدا في مسألة القضاء على فيروس بي أو فيروس سي، اللي هي أول شيء اللي هي مشروب الهندبة. هذه من أنت ممكن أول مرة بتسمع بها، اللي هو بتذهب العطار بيعرفها. وأيضا شوك الحليب أو الخرشوف، ما يسمى شوك الحليب أو الخرشوف، تذهب العطار بتأتي بكمية معينة منهم. ما كيف راح تعملها؟ بتأتي بكأس كبير من الماء بتغليه عندما يصبح في درجة الفوران، بتأتي بملعقة أو ملعقة وربع من اللي هو شوك الحليب سواء كان أزهار أو أوراق وأيضا الهندباء سواء كانت مطحونة أو أعواد. المهم بتخليها تغلي لمدة 4 دقائق 5 دقائق. بعد ذلك بتغطاها، يجب أنك أنت تغطيه لأن في زيوت طيارة راح نريد أن هي تتبخر وبعد ذلك تتكتف وتقطر. المهم تنتظرها إلى أن هي تفتر مش إلى أن هي تبرد وبتشربها. ايضا الزنجبيل يمكن انك انت تعمل مثلا حتى مره في الاسبوع او مرتين، اللي هو الزنجبيل بتعمل مشروب طبيعي طبعا من الزنجبيل. ايضا يجب الاكثار من اللي هو الكركم، يعني كبهارات بشكل يومي تضيفها للاكل الخاص بك. شوف بالنسبه هو لفيروس بي او فيروس سي، الخلل او الشيء اللي الناس مش عارفاته ما هو الا لماذا في بعض الناس يصيبهم هذا المرض وبعد ذلك تجدهم يشفوا من تلقاء نفسهم، لان فيه شيء مفقود عند بعض الناس اللي هي بتشفى لديها ذلك الشيء. الناس اللي ما بتشفاش عندها ذلك الشيء اللي هو مفقود. ما هو؟ اللي هو عباره عن خلايا تسمى الخلايا الأكولة أو المناعة الذاتية القوية.
مناعة، يعني المناعة الخاصة به مناعة قوية جدا. الخلايا هذه وين موجودة؟ طبعا نحن نعرف أن في جهاز المناعة العادي اللي هو بيدور في الدم اللي هو كرات الدم البيضاء، لكن هذه لما تواجه أمراض معقدة مثل التهاب الكبد الوبائي فما بتستطيعش أن هي تتعامل معاه كرات دم بيضاء، يجب أن هي تتعامل معاه خلايا تسمى بالخلايا الأكولة. هذه الخلايا وين موجودة؟ موجودة داخل الكبد، وداخل اللي هي 80% من الأقوى جهاز مناعة، يعني اللي هي الخلايا الأكولة موجودة 80% في الكبد، اللي هو 20 أو 10% في الطحال و10% في الرئة. فعندما تعطب هذه الخلايا بالتالي ما بتستطيعش ان هي تتعامل مع الفيروسات القوية اللي من هذا النوع. لذلك قلت لك يجب انك انت تاخذ شوك الحليب اللي موجود فيه مادة تسمى السيليمارين المسؤولة على تجديد خلايا الكبد بما فيها خلايا الأكولة هذه. والهندباء مسؤوليتها ان هي تقوم بطرد الفيروس اللي بيكون موجود داخل الكبد بشكل نهائي. فبالتالي نقوم بإذن الله تعالى بالشفاء. لكن عندي أهم شيء في العلاج اللي هي حاجتين، هذا أهم شيء، وهذا يعني علاج لن تجد إلا داخل هذه القناة. هذه المعلومة اللي راح أعطيها لك ما غير معروفة نهائيا، وهذه جبتها لكم من الكتب يعني القديمة جدا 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 جدا، ويعني معلومة ثمنها يعني حتى لو تقيسها بالذهب ما تستطيعش انك انت تقيسها. في شيء معين بما ان نحن نتكلم عن المناعة، فكيف ممكن انك انت ترفع المناعة وتقضي على الفيروس اللي هو البي او السي او الاي بشكل نهائي وفي فترة يعني بسيطة جدا. المعلومة اللي لدي اللي هي لحم القنفذ. نعم، لحم القنفذ. في نهاية هذا الفيديو الناس ممكن بيسموه أسماء أخرى، راح أضع لكم فيديو قصير عن لحم القنفذ، أو يعني الفيديو عن القنفذ نفسه. بالنسبة للحم القنفذ بيعتبر أقوى مصل وأقوى مضاد اللي هو التهاب الكبد الوبائي البي أو السي. لماذا؟ لأن القنفذ بيقوم يعني بأكل اللي هي العقارب، بيأكل الحيايا، بيأكل كل شيء، والكائن الوحيد اللي المناعة الخاصة به عالية جدا جدا جدا، فما بيستطيعش أي سم أنه هو يقوم بالفتك بهذا الكائن. سبحان الله. فيه كائن ثاني نستطيع أن نحن بتوجد يعني اللحم الخاص فيه بيوجد فيه نفس هذا المركب، لكن هذا الحيوان يعني صعب أولا أنك أنت تمسكه، لأنه حيوان شرس جدا، أقوى حتى من الأسود، اللي هو ما يسمى بغرير العسل، اللي هو الصورة الخاصة به طالعة أمامكم هنا. لكن هذا أيضا ذات ناب، وأنا شخصيا أفضل أنك أنت تستخدم القنفذ، لأن القنفذ اللحم الخاص به إذا كنت بتعالج على البي أو السي يجب أنك أنت تاخده على الأقل 3 مرات في الشهر مع العلاج اللي أنا اتكلمت عليه. أيضا يجب أنك أنت تأخذ اللي هو على الأقل إذا استطعت يوميا أنك أنت تشرب اللي هو لبن الإبل بيكون أفضل، ما استطعتش على الأقل 2-3 في الأسبوع. وأكد لك أنك أنت إذا ذهبت في هذا المجال فمؤكد بالنسبة لي زي ما قلت لك، قبل لا تبدأ في هذا العلاج قوم بقياس اللي هو الPCR أو عدد الفيروسات الموجودة لديك. بعد تبدأ في العلاج لمدة 2 شهور راح تجد ذلك الرقم انه هو ارتفع، لان سواء كان لحم القنفذ او الهندباء او الاشياء اللي تكلمت عليها راح تقوم بطرد اللي هو الفيروس المستقر في الكبد. ايضا بالنسبة للقنفذ ايضا يجب اني انا اعطيك معلومات اكثر عليه. اللحم الخاص به يجب انك انت تقوم بطبخه بزيت الزيتون، طبخ انتبه جيدا، يعني مش شواء ومش قلي، يجب ان هو يكون طبخ مثل لما تطبخ اللي هو لحم الارنب، المهم طبخ عادي. ايضا القنفذ لما تقوم انت بصلخه بتجد اللي هو الابر الموجوده فيه، عندما انت تاتي بالجلد الخارجي الخاص به يجب انك انت تقوم بوضعه مقلوب على النار، يعني بتضع اللي هي الابر بتضعها على النار. عندما تضعها انت على النار مثلا على الفحم فبتتركها شويه بتجد ان هي تفرز مثل الزيت، يعني بتجد موجود داخل هذه الفروة، بتجد ان هو بيتكون زيت معين
داخل هذه الفروة. ذلك الزيت أيضا يجب أن يتناوله اللي هو مريض الالتهاب الكبد الوبائي، لأنه مهم جدا سواء كان C أو الB، مهم جدا في القضاء على الفيروس هذا. الخلايا الأكولة راح تقوم بالعمل من جديد وأيضا تقويتها من جديد عن طريق اللي هو الخرشوف أو حليب الشوك. شوف هذا هو، يعني إذا ارتفعت ما تخافش، كمل العلاج. المرة اللي بعدها راح تجد أنه هو نزل انخفاض حاد جدا، المرة اللي بعدها أو اللي بعدها راح تجد أن النتيجة نيجاتيف أو النتيجة سلبية. كان هذا هو الموضوع. العلاج الموجود لدي هذا هو العلاج الوحيد اللي ممكن أنك أنت تستخدمه اللي هو الفيروس B أو C. شوف فيه وصفة بيستخدمها أيضا في دول الشام وناجحة يعني في القضاء على فيروس B أو فيروس C. راح أقوم بإعطائها لك الآن بالمقادير الصحيحة. أولا بتأتي بالشمر بذور 240 جرام، بعد ذلك بتأتي بالحبة السوداء بذور 230 جرام، بعد ذلك بتأتي بالقنطربون الصغير أو ما يسمى برأس الحنش، أيضا النبات كامل يعني من أي مكان منه عادي جدا، اللي هو ما يعادل 110 جرام. يجب أنك أنت تقيد بهذه الأشياء. أيضا الخرشوف زهور أو أوراق ما يعادل 70 جرام. أيضا الراسن أو ما يسمى عرق جناح الردى أو القسط الشامي اللي هو ما يسمى بالقسط الشامي اللي هو الجدر 60 جرام. أيضا الحرجة الأوراق 40 جرام. السيسان اللي هو أوراق بذور 60 جرام. الهندباء نبات كامل يعني من أي مكان بتاخده، يعني من الأوراق من الجذور من العيدان اللي هو 60 جرام. أيضا الحلفة بر أو ما يسمى بالأذخر اللي هو 70 جرام. فيه شيء آخر أيضا يسمى بالفشاغ أو السارسابريلا، مش عارف هكذا الاسم الخاص به، اللي هو الجدر 20 جرام. الروند اللي هو الجدر 20 جرام. الكمون اللي هو البذور الخاصة به اللي هي 20 جرام. مجموع هذه الأشياء اللي أنا ذكرتها بيطلع اللي هو 1 كيلو جرام. بتأتي بتخلط جميع هذه المكونات مع بعض. بعد ذلك يوميا بتأتي بملعقة بتضعها، بتغلي ماء عندما يصبح يفور، بتضع فيه ملعقة اللي هي الملعقة من هذا الخليط الكامل، تتركه إلى أنه هو يقوم أنه هو يغلي. بعد أنه هو يغلي تقوم تتركه يعني بتاع 3 دقائق 4 دقائق وتغلق اللهب وبتخليه إلى أن يفتر إلى أن يبرد وبتشربه. هذه أيضا لمدة 60 يوم أو 70 يوم بإذن الله ناجحة بشكل أكيد ومجرب في علاج هذه الفيروسات سواء كان B أو C. هذه للبي والسي ناجحة للغاية. المهم كان هذا هو الموضوع بكل اختصار بكل رحيه. هذا المرض اللي اتعب الجميع، هذا هو الحل الخاص به بسيط جدا، اللي هو لحم القنفذ واللي هو شرب اللي هو اللبن الخاص بالإبل والأشياء اللي أنا اتكلمت عليها. أيضا يجب عدم إنهاك الكبد، الابتعاد عن الكحول، ابتعاد عن الأكلات السريعة، المشروبات الغازية، العصائر الملونة، يجب أنك أنت تبتعد عليها خلال هذه الفترة لكي تساعد الكبد في بناء اللي هي الخلايا الأكولة بشكل أسرع. المكان هذا هو الموضوع. شو بالنسبة لشوك الحليب يجب أنك أنت تشربه يوميا. الهندباء يجب أنك أنت تأخذها على الأقل 2 3 في الأسبوع أو تشربها حتى يوميا عادي جدا. المهم كان هذا هو الموضوع. سلام. طبعا شوف هذا هو القنفذ اللي نتكلم عليه. اولا بالنسبه لقطعه الفراء اللي فيها الاشواك، هذه هي اللي في النهايه لما بتصلخها راح تقوم بوضعها على النار وبتغلاها حتى يطلع الزيت المقصود. المهم ثاني شيء بالنسبه لطريقه ذبحها، عليك انك انت لما بتمسكه، لانه هو يعتبر يعني ما عندهاش يعني رقبه، عليك انك انت لما تمسكه، شفت الان الحركه هذه اللي بيعملها، عليك انك انت تحاول انك انت تمسكه بعصا او شيء من هذا القبيل، انك انت تخنقه، بعد ذلك تقوم بالتكبير طبعا وبتذبحها. باقي طبعا عمليا انت راح تقوم ب يعني مثل يعني بتطبخها مثل الارنب او مثل الدجاجه. المهم بتطبخها طبخ، ما تقومش ب اللي هو مثلا شويه او قليه او شيء من هذا القبيل، لا بتقوم بغليه ويعني بتطيبه بشكل عادي جدا. المهم هذا هو الموضوع، هذا هو القنفذ اللي تكلمت عليه. تمام. الآن نفذ جميع ما قلته بالحذافير الخاصة بها، وأكد لك أن فيروس بي وفيروس سي بإذن الله تعالى سوف يختفي عن طريق هذا العلاج. إن كان هذا هو الموضوع. سلام.